التيشيرت وهنطلع نستحمى مش لاقي ميه ولا لاقي كهرباء ولا لاقي اي حاجه. ايه اللي ورايا ده؟ ايه ده يا جدع؟ بحس بقى ايه ان انا حفلت كده من قيمتنا ما استحماش، اللي هو لا انا عايز استحمى بجد. ايه ده؟ انا بقى بتنطر ولا فيها جدعان؟ وانا عايز استحمى بس ما بحبش الميه برضه. ده ايه ده؟ مش عارف بقى. الله، وده ام سيد احتفلي شويه ميه كمان. انا عايز استحمى ام سيد، عايز. ايوه الله عليك يا ام سيد، الله عليك يا كمان يا ام سيد، كمان يا ام سيد، انزلي يا نهار ابيض، ده الصوت اتغير. كمان يا ام سيد، الله يخرب بيت ربك. معاها اولاد؟ انت كده؟ هو انت اللي غرقتنا كده؟ اكون انت حاجه ما بحبش الميه اصلا. انت كمان ما بحبش الميه الدنيا. مع الشكر يا محمد الخروجه الجميله دي، بس كان نفسك صابون يا حبيبي. صابون عشان انا خلاص كده حلو كده حلو.